وانا اخذ اللباس. جد. هم اللي حطينا اتوقع. ها؟ انت اللي قلت الحصان بسرعة؟ اي انا قتليتك. وحقتني ما ما جبت اللي داوت ومتت، فراح اخذ لقاتنا البعيد حيل. اللي هني بعدهم هني بس ما اشوفه. احسن. شلت واحد ثاني انا. وين الباقي؟ بتراجع على شوي لما تخلص الحريق ذي. هذا عاد المكان تشوك عدنان. I'm with you. كمان بيحترق. رومبو يجيك معرق، يجيك بقارة ما يدري وين الله يقول. وين رحت يا؟ الو؟ لا عاد لا عاد لا عاد! خلاص انت وين تروح؟ في ناس هني ها؟ راح ماخذ اللقات. عاد النقطة الحمراء فيها احد اللي مأشر انا. صوب بالسلاح حقين لا تطلع كذي. انت شوف ال scope اللي ماخذنا انا. من الشورع ذا موت واحد ماخذنا. اصوب اختفى الشاشة كلها. هي وين ذا؟ شوف وين عولك. بموت انا بموت. خوينا. شو اسمه ذا؟ انا اروح رصاص ما في رصاص. كله شو اسمه ذا؟ ابغى رصاص بس انا. عفوا. خذ اللي هنا وين؟ في ناس احس انه يصورني. ابغى رصاص. تقدر تجي يا عمي؟ ابغى اخذ رصاص انا بدور لي. ثلاثة علي. قدام هني واحد. داخل. ابعص ابوك انا. ربعة بعدين ربعة. فنشته والله فنشته. رب السلاح قوي. يوه وخرت والله اللي وخرت. يما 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 ما ابغى اموت. خذ اسلحته بعدين. وضعك حما. حقطيني قتلت اثنين، باقي اثنين. لا من ورا بس، sniper من ورا. انا قاعد انحوش بعدين، دور امشي، لا تعطي وجه. انا حق حمد. فنشتهم. هذا ثاني فريق فنشه من الساعة 3 الحين 4. Let's go bro. دوروا خلينا نخش البيت بس. هذا اللي سلك ال sniper. بتكي مو هو بيت اثر كوخ. جايبين له داوت ولا وش ذيلا جايبين؟ بسلف انا في السوق. حتى انا. اوه علقت. العلامة الزرقاء حلو، هذا فريق وفريق ثاني مضيعينه. اي العلامة الزرقاء واحد مقسط معناها، بس واحد مقسط. وين السوق صحيح؟ ما يعلق روس لعبه. قاعدين يتهاوشون. حلو ضدنا بس اثنين. العلامة الزرقاء. هذا واحد. خلا الغاز يجيبه. لا احد يستعجل عليه، لا احد يستعجل على رزقه. لا تستعجل على رزقك يا عويس، خلهم يجوا. بلعن والديه، بلعن والديه. انا بطالع شوي هني، احس ان واحد فيهم بيستذكر. بلعن والديه. بس خلاص.